هل تعلم أن أول من ركب الخيل هو إسماعيل عليه السلام؟ هل تعلم أن أول من سمى الجمعة الجمعة كعب بن لؤي؟ هل تعلم أن أول من قال سبحان ربي الأعلى هو إسرافيل عليه السلام؟ هل تعلم أن أول ما نزل من القرآن الكريم اقرأ باسم ربك الذي خلق؟ هل تعلم أن أول من خط بالقلم هو إدريس عليه السلام؟ هل تعلم أن آخر ما نزل من القرآن الكريم واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله؟ هل تعلم أن أول ما نزل من التوراة بسم الله الرحمن الرحيم؟ هل تعلم أن أول من جاهد في سبيل الله إدريس عليه السلام؟ هل تعلم أن أعظم آية في القرآن الكريم آية الكرسي؟ من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر. من قال بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 7 بعد صلاتي الصبح والمغرب كتب من السعداء ولو كان من الأشقياء. من قال لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وهو في شدة فرج الله عنه كما فرج عن يونس عليه السلام عندما قال هذه الكلمات في بطن الحوت. قال عليه الصلاة والسلام كلمتان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. قال ابن القيم رحمه الله 4 أشياء تمرض الجسم: الكلام الكثير، النوم الكثير، والأكل الكثير، الجماع الكثير. و4 تهدم البدن: الهم والحزن والجوع والسهر. و4 تيبس الوجه وتذهب ماءه وبهجته: الكذب والوقاحة وكثرة السؤال عن غير علم وكثرة الفجور. و4 تزيد في ماء الوجه وبهجته التقوى والوفاء والكرم والمروءة. و4 تجلب الرزق: قيام الليل وكثرة الاستغفار بالأسحار وتعاهد الصدقة والذكر أول النهار وآخره. و4 تمنع الرزق: نوم الصبح وقلة الصلاة والكسل والخيانة. من قال سبحان الله وبحمده 100 مرة حطت خطاياه إن كانت مثل زبد البحر. متفق عليه. من قال سبحان الله وبحمده غرست له به نخلة في الجنة. إذا أتممت الفيديو اترك أثرا طيبا تؤجر عليه. سبح، استغفر، صل على النبي.